يعطيكم العافية. نحن اليوم بدنا نكمل درسنا عن ال capacitor. Okay، امبارح بلشنا نعمل deriving لل differential equations بال charging phase. قلنا اهم شغله نثبت بعض ال conventions. اول شيء انه انا على طول نحن اذا انا عندي capacitor for so انا على طول اذا انا كان عندي capacitor for example، هيدا ال capacitor هو VAB. So اذا بدي اسمي انا ال voltage لهيدا ال capacitor هي VAB بتساوي عندي، اذا هيدي ال Q على طول بتساوي عندي ال Q تبعت اول حرف QA على C. اذا بقول انا عندي voltage VBA هي بتساوي عندي QB على C. Okay، so على طول اذا كان عندي capacitor هودي ال conventions كثير مهمين. Okay، على طول بدنا نلتزم فيهم انه انا ال voltage اللي بسميها لل capacitor على طول لها علاقة بال charge تبعول اول حرف. هلا مين هي ال positive voltage لل capacitor؟ ببلش انا بال positive، لما نفترض انه هيدي هي ال positive plate، ال A هي ال positive plate وال B هي negative plate، فبتكون ال positive voltage لل capacitor هي VAB هي VC. Okay، هي اللي بتساوي عندي QA على C. Okay، so انا اذا عندي capacitor هيدا ال positive plate هيدا ال negative plate، على طول ال positive voltage لل capacitor هي VAB اللي هي بسميها VC اللي هي لها علاقة ب QA على C. Okay، طيب now رجعنا جينا قلنا انه نحن عادة ناخذ ال positive sense مثله مثل ال current، يعني نحن ما لنا طعمه ناخذ عند ال positive sense عكس ال current، فاخذنا ال positive sense مثل ال current. فجينا قلنا اذا كان عندي انا هيدا ال capacitor، هيدي QA وهيدي عندي QB، اذا ال positive sense اللي نحن اذا ال positive sense فايت entering عندي plate QA، then بنقول I is equal to dQA by dt. Okay، هي minus dQB by dt. Okay، فاذا عادة مثل ما قلنا بالامتحان هو بيحدد لك Q، يعني بيقول لك هيدي ال plate هي Q مثلا، وانت بتشتغلي على اساسها. ومثل ما اتفقنا اجمالا usually بناخذ ال positive sense مثله مثل ال I. رجعنا جينا بلشنا بال charging phase وعملنا differential equation. نحن قلنا شو هدفنا؟ هدفنا من هيدا ال study انه نحن نبرهن انه عن جد ال U عن جد ال charge لل capacitor هن increasing exponential with time. فجينا قلنا هيدي ال circuit، عندي هيدا ال capacitor، عندي هيدا ال resistor R. Okay، هون عندي point P وهون عندي point N، هون عندي point A وهي point B، هيدي ال Q، هون عندي point C. قلنا عندي هيدا ال current I، فقلنا اجمالا بناخذ عندي ال positive sense مثله مثل ال current I. Okay، هلا اذا هيدي ال plate Q هيدي ال positive plate، مضبوط، لانه نحن مثل ما اتفقنا على طول ال plate اللي بوجه ال positive pole هي بتكون positive plate، ال plate اللي من الجهة الثانية بتكون negative plate، يعني اذا هيدي Q هيدي اكيد شو minus Q. كثير؟ طيب هلا مين هي ال positive voltage لل capacitor؟ هي VAB هي VC. هي شو بتساوي؟ مثل ما اتفقنا ال positive voltage بتكون لها علاقة بال charge تبع اول حرف، يعني هي QA على C. هلا بما انه ال positive sense فايت بهيدي ال plate فبتكون عندي I هي dQ by dt. اهم شغله نحن نعرف انه ال I اذا كانت مثل ال positive sense هي بتكون positively charged. So ال I اذا كانت مثل ال positive sense positively charged، لانه like the positive sense، مضبوط، like the positive sense. نحن اجمالا على طول عم ناخذها هيك، يعني نحن اجمالا على طول عم نعتبر تقريبا انه ال I هي مثل ال positive sense، اذا كانت عكسها بتكون هي عكس، بتكون هي minus، يعني عكس ال positive sense. هلا انت مثل ما بتعرفي بال charging، مثل ما بتعرفي بال charging، ال charge لل capacitor بيزيد مع الوقت، مضبوط؟ لانه نحن بنبلش ب capacitor neutral وببلش ال charge اللي له يزيد، بتصير ال plate A تخسر 10 بترجع 5، فال charge اللي لها عم بيزيد. فنحن اذا انا عندي function ال charge، اذا انا عندي function عم بيزيد، فبيكون ال derivative لهيدا ال function is positive. يعني انا طلع معي اذا انا عندي Q increasing dQ by dt positive، فبتطلع ال I positive، فهيدي ما فيها تناقض اصلا انه انا مختاره ال I مثل ال positive sense. Okay، so انا ب charging على طول ال Q بتكون عم بتزيد، اي function increasing بيكون ال derivative اللي له positive، dQ by dt positive، فال I positive. هذا الشيء بياكد لي انه ال I مثل ال positive sense. رجعنا جينا وبلشنا مثل ما اتفقنا انه عملنا كتبنا law of addition. Okay، رجعنا جينا كتبنا ال law of addition، طلع معي اخر شيء انه ال E هي VC plus عندي R I، ومن هيدا okay طلعنا ال differential equation تبعت ال voltage اللي هي E over R C R1 C بتساوي عندي UC plus over R1 C plus dUC by dt. قلنا هيدي differential equation لل voltage لل capacitor، solution لها هي U max 1 minus exponential minus t على R1 C. قلنا انا هيدا ال solution فيني اعوضه هون لحتى برهن انه هو عن جد solution، وقلنا انا كمان فيني اعوضه لحتى برهن انه ال U max هي E، فطلعت معي انه ال U max is equal to E مثل ما اتفقنا، مش تبعيت ال battery. على ال capacitor هي تقريبا 63% من ال voltage تبعيت ال maximum voltage النبيل. Okay، وجينا اخذنا كذا value، طلع عن جد ال function هو increasing exponential with respect to time. قلنا فينا نطلع ال tau graphically، tau هو الوقت لحتى تصير ال voltage تقريبا 63% من ال peak. هيدي هي ال T max. فينا نطلعها بطريقة ثانية، انه هيدا ال asymptote مثل ما اتفقنا بننتهي هون بتطلع عندي هيدي ال point equal to tau. رجعنا طلعنا differential equation لل Q، قلنا ال Q فيني استنتجها من ال U، انه ال Q هي simply C U C، فبتطلع C هي 1 minus exponential minus t على RC. هيدي هي ال Q max. كان فيني انا بكل بساطة طلع differential equation لل Q مطرح C U C. Okay، ودرسناها طلعت عندي كثير قريبه من ال U. Okay، ورجعنا قلنا كيف بنرسمها graphically، كيف بنبرهنها انه هي increasing exponential with respect to time. ورجعنا كيف لما بنقدر نرسمها طلعنا انه ال tau كيف بنقدر نطلعها graphically. Okay، طيب now so نحن هلا now اجى دور نطلع ال I. Okay، يعني نحن وصلنا اخر شيء، اخر شيء وصلنا انه نحن كنا كاتبين differential equation لل Q، قلنا انه E، طلعنا solution لل Q، طلع معي بال charging solution لل Q C E 1 minus exponential minus t على R1 C، سمينا هيك simply is equal to Q max. Okay، now تطلع انا هدفي طلع ال I، ما انا ما بدي برهن انه ال current I هو decreasing exponentially، مش هيك شرحنا بال theoretical part. لطلع ال I عندي طريقتين، يا اما بستخدم I equal dQ by dt، وانتبهوا dQ by dt مش minus dQ by dt. شو السبب؟ انه نحن لما ال positive sense بكون بال plate A بتكون dQ A by dt، وانا ال plate Q A سميتها Q. Okay، so simply d by dt لهيدي ال Q which is equal to C E 1 minus t على R1 C. Okay، so simply بعمل لها بجزئها d by dt C E minus C E exponential minus t على R1 C، C E 0. Okay، هيدي شو ال derivative لهيدا ال term؟ So now شو ال derivative لهيدا ال term؟ Minus C E، هون بيطلع عندي minus 1 على R1 C exponential minus t على R1 C. So we get C E على R1 C، minus روحت ال minus، C مع C، E minus t على R1 C. هيدا ال current I ماشي بال circuit. اذا بتلاحظي معي هيدا ال current I لازم يكون شكله I maximum exponential minus t على R1 C. I maximum شو بتساوي؟ هي ال E على R1، هي ال E على R1. اصلا انا كان فيني اطلع ال I maximum بطريقة ثانية. نحن لما حكينا، لما كنا عم نحكي عن charging phase، ايمتى اتفقنا بيكون ال maximum current؟ At the beginning of the charging phase، مش هيك قلنا؟ مش نحن at the beginning of the charging phase بيكون حركة الالكترون كثير كبيرة، فبيكون عندي ال maximum current. بيرجع بصير يقل ال current لما بتخلص عملية ال charging، ببطل في electrons عم يمشوا بال circuit، فبتصير ال current is equal to zero. طيب كيف بتطلع ال I max؟ Okay، هيدا ال resistor at t equal 0، at t equal 0، اذا كيف طلع ال I max at t equal to 0؟ Okay، so كيف فينا نطلع نحن ال I max at t equal to 0؟ ال charge لل capacitor is 0، مش هيك اتفقنا؟ يعني ال voltage لل capacitor is equal to 0، مضبوط؟ So at t equal to 0 the charge of the capacitor is 0 وال voltage لل capacitor is equal to 0، يعني مثل كانه هون ما في capacitor، في wire. مش احنا اتفقنا at t equal to 0 ال capacitor بعده مش مشرج؟ Okay، فبيكون بده يبلش يخسر الكترون، بتكون يعني بيكون عم يبلش يخسر الكترون، يعني ال voltage له بتكون عندي zero. Okay، ال current بيكون عندي maximum. طيب شو بيكون؟ So بيكون عندي current is equal to maximum. Okay، طيب هيدي شو ال voltage اللي لها؟ هيدي ال voltage اللي لها minus R I plus E. هيدي شو ال voltage اللي لها؟ R I. So بيجي بقول انا minus R I plus E، هون P، هون N، هون A، هون B، بعمل law of addition. So انا هون عم برهنك كيف فيني اطلع ال I max بطريقة ثانية. تطلعها انا ايمتى بيكون عندي I max؟ At t equal to 0. At t equal to 0 شو ال voltage لل capacitor؟ 0، فمثل كانه صار wire. So بصير عندي V P N بتساوي V P A زائد V A B زائد V B N، اخر شيء بيبقى عندي V A B. هيدي minus R I plus E، هيدي R I. So simply هون max، لانه at t equal to 0 بتكون max، E is equal to R plus R I، يعني هي شو؟ R 1 I. So بيطلع عندي ال I هي E على R 1. هون نحن بنكون طلعنا ال I استنتاجا من ال Q. كان فيني طبقها بطريقة ثانية انا، انه من خلال طلع ارجع طلع ال differential equation. كيف فيني ارجع اطلعها؟ Okay، يعني هون نحن اذا بالامتحان كنت مطلعه ال charge وقال لك deduce I بهالطريقة، فيني ارجع اجي لهون. Okay، فيني اعمل differential equation of I. So differential equation of I شو فيني اعمل؟ E equal to UC plus R I. طيب E شو؟ انا بدي اعمل differential equation بس فيها I، يعني بدي اخلص من ال U C، يعني هي Q على C plus R I. بعد معي ال Q، شو بيجي بعمل؟ derivative لكل ال equation with respect to time. dE by dt is equal d by dt ل Q over C زائد d by dt ل R I، مضبوط؟ هيدي ال E constant، so ال derivative صفر. d by dt ل Q على C، 1 over C is constant، so بتطلع لبرا dQ by dt. okay، وهون ال I constant بتطلع لبرا di by dt، بس ما انا برهنت من شوي انه Q هي di by dt، so simply هيدي Q. okay، so بيطلع عندي 1 over C dQ by dt زائد عندي R Q. نحن عادة مثل ما اتفقنا، okay، so نحن مش مغلطين بشيء ونحن okay. هلا now okay، لا بتركها انا، ما برجع بحط مطرح di by dt Q، ما انا بدي اياها، so بتركها مثل ما هي. okay، نحن ال dQ by dt هي شو؟ فاذا dQ، فاذا انا شو عندي؟ ال I هي شو؟ dQ by dt. so simply كيف dQ by dt بحط محلها I، so بيطلع عندي 1 over C I plus R di by dt is equal to 0. نحن بنفضل على طول ال term المضروب بال derivative ما يكون في بقلبه شيء، so بقسم ال equation كلها على R، 1 over C R I plus di by dt. okay، هيدي ال differential equation مثل ما اتفقنا على مين؟ So this is the differential equation of I. okay، هلا هيدي ال differential equation لل I اللي طلعت معي هيك، so هيدي ال differential equation طلعت معي هيك 1 over C R I زائد di by dt. هيدي ال solution اللي لها هو I equal I max exponential minus t على R 1 C. هيدا ال solution اللي لها. so هيدي ال differential equation، okay، دي okay، هيدي ال differential equation 1 over C R 1 I زائد di by dt، solution اللي لها I equal I max exponential minus t على R 1 C. هلا مثل ما مثل العادة انا ممكن اسالك سؤالين، ممكن اقول لك طلعي لي ال I max، ممكن اقول لك برهني انه هيدا solution. okay، برهن انه هيدا solution، لتبرهن انه هيدا solution simply هيدا بتعوضيه بال equation فوق، بتعملي derivative بتعوضيه. بس هون ما رح فيني اطلع ال I max اذا بعوضها. يعني مثلا انتبه، لما كنا عم نشتغل بال U وبال Q كنا لنطلع U max و Q max كنا بكل بساطة نعوضها مثل ما هي بال equation لل U وال Q وتطلع معي ال Q max وال U max شو هن. هون ما رح فيني اعمل هيك لانه ما بتطلع اصلا. جربي جربي اعملي مثلا، جربي عوضيها. okay، مثلا تعي جربي عوضي. okay، بتطلع عندي ال equation هي 1 over C R 1 I زائد di by dt equal to 0، مضبوط؟ I هي شو؟ I max exponential minus t على R 1 C di by dt equal to I max 1 minus R 1 C exponential minus t على R 1 C. okay، مضبوط؟ طيب جمع عوضيها هون بتطلع عندي 1 over C R 1 I اللي هي I max exponential minus t على R 1 C plus عندي minus، okay، minus I max، okay، فاذا على R 1 C e minus t على R 1 C. هيدي بتروح مع هيدي بيطلع zero. لاحظي هون برهنت انه هيدا solution، بس ما فيني، هل طلعت معي ال I max؟ لا، ما فيني اطلع ال I max من هون. so هيدي الطريقة ما بتفيدني لطلع ال I max. كيف فيني اطلع ال I max؟ هلا لاحظي لما كنا عم نشتغل I equal dQ by dt، لما طلعنا ال I بهالطريقة لحالها طلعت ال I max لانه هي طلعت من ال Q max. بس هون كيف فيك تطلعيها؟ هون بدك ترجعي لهيدي الطريقة، انه انت بدك تقولي انا امتى عندي I max؟ at t equal to 0. ترجع بتعملي law of addition at t equal to 0. t equal to 0 كانت ال U C صفر. شو يعني انا شيء عنده voltage صفر؟ يعني هيدا wire، يعني ما في شيء مطرح U C، بتطلع معي U max. كيف؟ طيب now هلا شو بدنا نعمل؟ now بدي ادرس هيدا ال function، يعني هيدا ال I بدي ادرسه، بدي برهن انه هو decreasing exponentially with respect to time، مش هيك نحن درسنا؟ okay، بدي برهن انه هو decreasing exponentially with respect to time. So I which is equal to I اللي هي I max، okay، exponential minus t على tau، بسمي ال tau هي R 1 C. okay، فاذا بدي برهنها هلا at t equal to 0 I هي I max exponential power 0 بتطلع عندي I max، مضبوط؟ so هذا الشيء ببرهن انه at t equal to 0 عن جد عندي I max. At t equal to tau, I is equal to I max exponential minus tau على tau، يعني I max exponential minus 1 is equal to شو؟ 0.367 I max. لاحظي ال I عم بقل، كان اول شيء I max رجع 0.367 I max. At t equal to 5 tau, I is equal to I max exponential minus 5 tau على tau equal to 6.3 times 10 power minus 30 I max. Okay, at t is equal to infinity, okay, I is equal to I max exponential minus infinity is equal to 0. So هون شو بكون برهنت انا؟ بكون برهنت انه ال current is decreasing exponential with respect to time، مش بس هيك، بكون كمان برهنت شغله انه time equal tau، tau ال current هو 63%، هو 0.36 من ال I max، بينما بال U وال Q، ال U هن عم بيزيدوا وال Q عم بيزيدوا. At time equal tau ال U بتكون 63% من ال U max، هون ال I 36.7 من ال I max. So at time t equal tau اللي هو R1C وال R1 هي R plus R، بيكون ال I هو 0.637 من ال I max، بينما at time t equal tau بتكون ال U وال Q اللي شو 0.63 من ال U max. Okay، وطلعي معي at time equal 5 tau وال I تقريبا صارت صفر، يعني 6.3 times 10 power 3 I max equal 0. هذا الشيء بياكد انه time equal 5 tau هو the time for fully charge. Okay, so اذا بدي اجي ارسمها لل current هي decreasing exponential with respect to time، بتبلش عندي من value I max على time is equal to tau بتكون عندي 0.36 I max. Okay، طيب هيدي اذا بدك تطلعي tau by calculation tau هي مثل ما اتفقنا R1C، يعني simply R plus RC. Okay، اذا بدي اطلعها graphically فيني اقول انا اذا ما عندي graph لل I، اذا ما عندي graph لل I as function of time، okay، على tau بتكون 0.36 I max. فيكي كمان شو تعمل الطريقة الثانية؟ ترسم ال tangent at t equal to 0، tangent at t equal to 0، المفروض هيدا ال tangent يلتقي مع ال x axis على tau، هيدي النقطة ال abscissa اللي لها هي tau. Okay، so ما بدنا نغلط بال charging، عندي ال Q increasing exponentially، عندي ال U increasing exponentially، ال tau وقت حتى تصير هيدي ال U وهيدي ال Q is equal to شو؟ 63، يعني 0.63 من ال U max من ال Q max، ال I increasing decreasing exponentially، ال tau هي الوقت حتى تصير 0.36 يعني 63% من ال I max. Okay، وانتبهنا كيف نقدر نطلعهم graphically من خلال drawing the tangent at t equal to 0. كثير؟ طيب يعني انا so during the charging كم graph صار عندي؟ So during the charging اذا بدي اجي انتبه كم graph صار عندي؟ Okay، ال graphs هي هيك. Okay، هيدا تبعول ال U as function of time. Okay تمام. 5 tau هو الوقت لحتى يصير fully charge، يعني at fully charge قديش بصير ال current؟ zero. هيدي ال 5 tau، يعني اول ما يبلش يصير ال current zero هي بتكون 5 tau. هيدي ال U مثل ما اتفقنا، هيدي بتوصل عندي لايه؟ كيف تطلع ال tau؟ Tangent at t equal to 0، هيدي النقطة عندها abscissa tau. فيني ارسم ال Q بنفس الطريقة، Q function of time. Okay، هيدي Q max. Okay، كمان نفس الشيء tangent at t equal to 0، هيدي شو بتكون؟ Okay، لما بتلتقي مع ال asymptote، هيدي النقطة اللي هون لما so tangent لما بيلتقي مع هيدا ال asymptote هيدي بتكون tau. فيني ارسم انا كمان I as function of t، I max. Okay، هيدي okay هيدا ال tangent هون بيلتقي عندي على point tau. Clear؟ طيب هيك نحن بنكون درسنا charging phase. Now discharging phase. Okay, so now the discharging phase. طيب هيدا ال capacitor اللي شرج، so now هيدا ال capacitor اللي شرج، okay بدي اقيمه، so now this ما بدي انسى انه ال tau بهيدي ال circuit هي R1C، R1 هي جمع ال R وهيدا ال resistor مع ال R الكبايه هون. هلا اذا بالامتحان قال لك هيدي البطارية ideal معناته ما لها R، خلص بتصير هيدي RC. Okay، بدك تنتبهي شو عاطيكي. So now هيدي ال capacitor اللي شرج رح قيمة، okay رح قيمة قيمة هيدا اوصله على مثلا resistor ثاني R. Okay، رح اوصله على resistor ثاني R. شو رح يصير؟ هيدا ال capacitor اللي شرج بده يبلش شو؟ يفضي التشريج اللي فيه، يفضي ال energy اللي فيه ويعطيها. So ال electron حيمشوا هيك، ال current حيمشي هيك. لاحظي ال current لما كنا بال circuit الفوقانيه، لما كانت البطارية هيك، okay لما كانت البطارية هيك، كيف كان ال current عم يمشي؟ عم يمشي هيك، كيف كان عم يفوت بال capacitor؟ عم يفوت بال capacitor بهيدا الاتجاه. لاحظوا لما انت القسم الفوقاني وهيدا وصلته على شيء صار في discharging، كيف صار ال current عم يمشي؟ عم يمشي بقلب ال capacitor هيك. So بال charging كان ال current عم يمشي هيك، بال discharging عم يمشي هيك. عشان هيك نحن بنقول ال current قلب direction، عشان هيك بالرسم بنرسم عندي من جهة تحت. كيف؟ So ال current صار عم يمشي عندي اياه هيك يا صبايا. Okay؟ هلا مثل ما اتفقنا انه نحن بدنا نبرهن انه هيدا ال capacitor بده ال charge اللي له decreasing exponentially مع ال time، ال voltage هي decreasing exponentially مع ال time، وبدنا نبرهن انه ال current is decreasing. Okay. Okay. Okay, so بدنا نبرهن انه كمان ال current is decreasing exponentially with respect to time. Okay, so شو بدنا نبرهن؟ بدنا نبرهن ثلاث اشياء. بدنا نبرهن انه ما نحن شو اتفقنا، نحن كيف هو ال charging؟ انه لو افترض نحن at t equal to 0، نحن مثل ما اتفقنا هيدا ال capacitor اللي كان مشرج، okay، so هيدا ال capacitor اللي كان مشرج كان عنده U max is equal to E، كان عنده Q max is equal to C E، مضبوط؟ هيدا اللي عنده هالخصائص انتم حطيته هون، شو بده يصير يعمل؟ هيدي ال plate اللي عندها excess charge، okay، بدها تفضي اللي عندها، بده يطلع منها الالكترون، فالمفروض ال charge هون شو؟ يقل. ما نحن شو اتفقنا؟ اذا انا عندي object، هيدا ال object كل ما بيخسر الكترون اكثر، كل ما ال charge اللي له بيزيد. كل ما هيدا ال object، okay، معش يعني معش عم يخسر الكترون، okay، يعني كل ما ال charge اللي له بقل بيروح صوب ال neutral. ما هيدي ال plate عندها 17 الكترون زيادة، مش هيك مرة اخذنا؟ اذا عم تعطي منهم صارت عندها زيادة 10، زيادة 5، زيادة 2، يعني كل شيء عم تتجه صوب ال neutral. فعشان هيك بال charging phase ال charge بيقل لانه ال capacitor عم بيروح لل neutral. بدي برهن كيف ال charge عم بيقل exponentially، وبدي برهن انه ال voltage كمان لل capacitor عم بيقل exponentially، وال current عم بيقل عندي exponentially with respect to time. طيب رح ناخذ positive direction، نحن عادة بناخذ ال positive direction مثله مثل ال I. رح اخذ هيدي هي ال Q، okay، so رح اخذ هيدي هي ال Q، مين هي ال V capacitor؟ V capacitor هي V A B، مثل ما قلت لكم على طول V capacitor هي V A B من positive ل negative. هي شو بتساوي؟ بتساوي عندي Q على C، هي Q على C. هلا هيدا ال positive plate هو طائل مثل ما قلت لك، اذا انا عندي capacitor، اذا ال positive sense فايت بهيدي ال plate بتكون I is equal to dQ by dt. اذا ال positive sense طالع، يعني طالع منها، يعني مثلا هيك طالع من ال plate بيكون minus، هون ال positive sense طالع من هي ال plate، so I is equal to minus dQ by dt. اصلا ما بدي راقب حالي، انتبهوا، ال I مثل ال positive sense، ال I مثل ال positive sense، then I is positive، مضبوط؟ so ال I مثل ال positive sense، so then I is positive. طيب بال charging ال Q decreasing، مش نحن قلنا بال charging ال Q عم بال discharging، مش قلنا ال Q عم بتقل انه عم بيتجه يصير neutral؟ so ال Q is decreasing، Q decreasing يعني dQ by dt is negative، dQ by dt negative حسب هيدي I minus لشيء minus positive، هذا الشيء بفهمني انه I مطلق. okay، كيف بلش اعمل differential equations؟ law of addition. شو ال law of addition؟ So law of addition، so هلا نحن عم نشتغل بال discharging phase. So now here we have discharging phase. Law of addition، شو بيقول عندي law of addition؟ بيقول عندي U A B، بلشت من ال capacitor، في مرة عم نسميها U ومرة V، مش مشكلة. مين الحرف اللي ورا ال A؟ خلينا نسمي هيدي C، هيدي B. so مين الحرف اللي ورا ال A؟ U A C زائد U A D زائد U D B. okay، U A B هي شو؟ هي U A B هي ال U capacitor، U A C wire، U D B wire، هيدي بتساوي عندي R I. Then UC minus عندي RI is equal to 0. مظبوط او لا؟ okay؟ ما خلصتي، بدك تعمل differential equation لل U، بتعمل differential equation لل U بدك تخلصي من ال I، بس ما انا ال I عندي minus dQ by dt. Then UC minus R minus dQ by dt is equal to 0. UC هذا plus minus minus R dQ by dt is equal to 0. Clear؟ طيب هلا انا بس ما خلصت، بعد عندي Q C Q، بس ما انا معي شو؟ انه ال Q انا شو معي كتبناها هون؟ انه ال Q هي C DC. So UC plus R C dUC by dt، كل اللي عملته ال Q امتى وحطيت محلها C U is equal to 0. نحن بنفضل انه على طول ال term المضروب بال derivative ما يكون في شيء، بوصل ال equation كلها على RC 1 over RC UC plus dUC by dt is equal to 0. هيدي differential equation لل UC. هيك بنكون نحن وصلنا ل differential equation لل UC بال discharging phase اللي هي 1 over RC UC plus dUC by dt is equal to 0. مظبوط؟ طيب now شو حيصير عندي؟ okay، هيدي ال solution اللي لها، so this one هون فينا نكتب، okay، اذا بدنا نكتب هون هيدي ال solution اللي لها هي UC equal to U max exponential minus T على RC. okay، هيدي ال solution اللي لها U equal U max exponential minus T عندي على RC. clear؟ هلا مثل العادة هيدا فيني اسالك عنه شغلتين، فيني اقول لك برهني لي انه satisfy هيدي ال equation، برهني لي انه satisfy the differential equation، وفيني اقول لك طلعي لي U max. هلا هون ال U بالحالتين لازم تعوضيه، بس. بس هون ما كثير بتستفيدي اذا عوضتي ال U max، يعني اذا عوضتيه هيدا، اذا عوضتيه هون ما بيطلع لك ال U max مثل ما صار فينا بال I بال charging. So لتطلعي ال U max انت ما انت معك اياها انه هيدا ال capacitor اول ما بلش بلش ب E، so ال U max دغري E، okay، E exponential minus t على RC. So فيني انا بس شو اعمل؟ عوضه فيها لهيدي ال equation، بس عوضه فيها شو بصير؟ ببرهن انه satisfied. كيف بعوضها؟ اذا بنجي بننتبه عندي هون، okay، انا شو عندي ال equation؟ 1 over R C U C زائد d U C by dt equal to 0. كيف؟ U C is equal to E exponential minus t على R C. d U C by dt is equal to E minus 1 over R C exponential minus t على R C minus E على R C exponential minus t على R C. برجع بعوضها هون 1 over R C E exponential minus t على R C minus E، برجع هيدي d U C E minus R C E minus t على R C equal 1. هيدا cancel مع هيدا، هذا الشيء ببرهن لي انه انا ال solution معي is equal to satisfy. ما فيني اعوضه لحتى اطلع ال E، مثل ما اتفقنا U max نحن برهنا انه نحن كيف برهنا انه U max E؟ انه نحن at t equal to 0 بلشنا ال capacitor هو E، زائد انه هو عنده maximum charging، يعني okay هو عنده E. هلا كيف فيني ادرسها؟ So now كيف فيني انا ادرسها؟ So كيف فيني انا ادرس انه هي عن جد exponential؟ هلا لاحظوا هون بين عندي tau جديدة غير ال tau القديمة، رح نسمي هيدي، مش انا عندي U max exponential minus t على RC، حسمي هيدي tau جديدة tau prime E RC. هاي ال tau prime ما خصها بال tau القديمة، ال tau القديمة كانت R1 C، وال R1 هي جمع ال R الكبيرة مع ال R الصغيرة، okay؟ هون بال circuit اللي معي اياها، انت اجبارا على طول ال tau شو بتكون؟ كل ال resistance بال circuit مضروبة بال capacitance. طيب نحن هون شو عندنا؟ عندي بس capacitor و resistance، فال tau جديدة حتكون ال capacitance لهيك مضروبة عندي بال resistance لهيدي، okay؟ طيب كيف فيني دور انه هو decreasing؟ باخذ special value على t equal to 0، U equal to U max exponential power 0، يعني U max. At t is equal to tau, u is equal to u max exponential minus tau على tau، okay؟ يعني u max exponential power minus 1، so شو بتطلع معي؟ 0.36 U max. At t equal to 5 tau، okay، u is equal to u max exponential minus 5 tau على tau equal to 0.3 times 10 power minus 3 u max. At t equal to infinity, u is equal to u max، بس عم عوض exponential minus infinity على tau is equal to 0. لاحظوا هيدا ال function هو ال U على t equal to 0 كان U max، وهذا شيء طبيعي لان انا جبت هيدا ال capacitor مشرج خالص وبلشت منه، so كان عندي U max equal to 0. At t equal tau جديدة هي tau prime، U max exponential minus tau على tau بيطلع E minus 1، بيطلع 0.37 U max. بستنتج انه هيدي ال tau هي كمان time، هي كمان time. شو بتعني هي؟ شو بتعني بال discharging؟ هي الوقت لحتى يصير ال voltage على ال capacitor 36% من ال U max، okay؟ 6 او 36.7% من ال U max، 36.7 على 5 tau صارت ال voltage تقريبا صفر. فيني استنتج انه انا 5 tau هو time to be fully discharge. ما انت ال capacitor لما خلص يصير fully discharge يعني صار neutral، يعني ما عادش عنده charge، يعني ما عادش عنده voltage. قديش بده وقت لحتى يصير fully discharge؟ تقريبا 5 tau. على ال infinity اكيد بتكون zero. So اذا بدي اجي ارسمه انا هيدا، so اذا بدي اجي ارسمه انا now هيدا كيف برسمه؟ Exponentially decreasing with time. So U UC exponentially decreasing with time. بلش من value E نزل، هون بتبلش ب 5 tau. ايمتى بتبلش ب 5 tau؟ لما ببلش ال voltage يصير zero، يعني هون ببلش يصير عندي fully discharge، يعني صار neutral. كيف بطلع ال tau؟ لو عندي عرفت ال tau هي لما بصير 0.36 من ال E، 0.36 من ال E هون 7، so هيدا بيكون ال tau. الطريقة الثانية انا ارسم ال tangent at equal to 0، هيدا ال tangent at equal to 0 بينتهي تحت بنقطة هي tau. Okay؟ هيدي هي بنكون طلعنا ال UC. طيب كيف بنطلع charge بال discharge؟ طيب كيف طلع انا كيف بقدر اطلع ال charge ب Q؟ عندك طريقتين لتطلع ال charge. فيك تقول Q هي UC، يعني C E exponential minus t على RC. هيدي بتكون عندي مين؟ Q max. كيف؟ E minus t على RC. الطريقة الثانية ان انا اطلع ال differential equation، هي برجع لهيدي UC minus RI equal 0، UC minus RI equal to 0، بس ال I هي minus dQ by dt، وال UC هي Q على C، then Q على C minus R minus dQ. by dt is equal to 0. Then Q على C plus R dQ by dt is equal to 0. Implies that Q بوصل ال equation كلها على R plus dQ by dt is equal to 0. هاي ال differential equation ال Q. صبايا، ال differential equation هي على طول عندهم نفس الشكل، يعني ما بيتغير. يعني انا على طول عندي ال differential equation لل U هي 1 over R C U C plus، يعني اذا بالامتحان انت غلطتي وحطيتي minus بشي محل بتكوني عملتي لك شي غلطه فوق، يمكن تكون ال R حاطتيها minus، في لازم تكون plus. مش على طول عم اقول لك لازم يكون معي مش على طول لازم يكون معي بال discharging I equal minus dQ by dt. هيدي مين بحددها؟ بحددها ال positive sense باي plate. So انت بترجعي بتطلعي بتظبطي فوق لحتى تحافظي على نفس اشكال ال equation. هيدي ال equation عندها هيدا الشكل يا صبايا. So هيدا ال equation عندي equation لل charge Q على R C زائد dQ by dt equal to 0. هيدي شو عندها؟ عندها solution Q is equal to Q max exponential minus t على tau prime. Now هيدا كمان مثل العادة فيي اسالك سؤالين. فيني اقول لك طلعي Q max، بس ما بتستفيد اذا عوضتيها هون، ما بتطلع ال Q max. فيني اقول لك شو تعملي؟ فيني اقول لك برهني انه هي solution simply، بتعملي derivative وبتعوضيها. صرنا نعرف نعمل derivative. كيف برسمها؟ Okay، فارسمها بدي اخذ عندي special values. Okay، كيف باخذ عندي special values؟ مثلا at t equal to 0 بتطلع لي Q is equal to Q max، لانه exponential power 0 هي 1. At t equal tau prime بتطلع عندي Q is equal to Q max exponential minus tau prime على tau prime equal to 60. Okay، equal to 0.367. Okay، فاذا Q max at t is equal to 5 tau بيطلع عندي Q is equal to Q max exponential minus 5 tau على tau. Okay، تطلع تقريبا 6.36 times 10 power minus 10. نفس الشيء مثل ال U. يعني شو بصير في عندي؟ على وقت tau prime رح تصير ال Q هي 63.7 من ال Q max. امتى بتصير total discharge؟ على وقت 5 tau. اذا بدي ارسمها Q as function of time بتطلع عندي increasing، هون عندي Q max. Okay، على ال tau والوقت حتى تصير 0.367 من ال Q max. So هيدي عندي ال tau. كيف فيني اطلعها جرافيك؟ كيف برسم؟ Okay، لا، رسمناها بالعكس. Okay، هيدي بال charging. So كيف فيني ارسمها بال discharging؟ هيدي Q، هيدي t. بال discharging بتكون ال Q decreasing. Okay، هيدي ال Q max. هون الوقت لما ببلش يصير عندي total discharge Q max 5 tau prime. ال tau هو الوقت لحتى تصير صفر، لحتى تصير 0.63 من Q max. هاي ال tau فيني طلع على طريقه ثانيه، برسم ال tangent at equal to 0، النقطة اللي بدي فيها مع ال x axis هي بتكون عندي ال tau. Clear؟ طيب، now طلعتي انت ال I، now ال Q، صار فيك تطلع ال I مثل ما اتفقنا. So صار فيني اطلع ال I. Okay، كيف فيني اطلع ال I انا؟ Okay، I في عندي طريقتين. يا اما هلا ال I شو طلعت معنا هون؟ Minus dQ by dt، مضبوط؟ I هي minus dQ by dt، يعني d by dt ل C E ل e minus t على tau prime، مضبوط او لا؟ Okay، شو بتصير عندي؟ Minus I d by dt C. Okay، هون قلنا ال I. Okay، ماي okay، so شو بتصير؟ So عندك ال I لتطلعيها عندك طريقتين. So يا اما بتعملي derivative لل Q لطلعتيها، وانتبهي لل minus لانه انت هيك حطيتيه. So minus C E derivative هيدي 1 بتطلع minus over tau prime e minus t على tau prime، then بتطلع minus مع minus plus C E على R C e minus t على tau prime. C مع C بتطلع عندي E على R e minus t على tau prime. هيدي الطريقه، هيدي ال I max. So هاي ال I max هيدي اول at the beginning of the discharging phase. So هيدي at the beginning of the discharging phase. Okay، so هيك يعني نحن مثل ما اتفقنا ال I هي decreasing، ال I هي decreasing، يعني اول at the beginning of the discharging phase بيكون عندي maximum وبتنزل، بس بتقلب direction. لانها بتقلب direction مثل ما شرحنا بال theoretical part، عشان هيك رح ارسمها انا عندي من ميل لتحت. Okay، لانها قلبت direction. Okay، so I max exponential minus t على tau prime. Clear؟ طيب، هيدي ال I هلا بجي مثلا هيك نحن بنكون طلعنا ال I من خلال ال Q. فيني ارجع شو اعمل انا؟ فيني ارجع اطلعها بال differential equation. كيف فيني اطلعها انا يا صبايا بال differential equation؟ شو فيني اجي اعمل؟ طبعا نحن differential equation U C minus R I is equal to 0. U C هي Q على C minus R I is equal to 0. بعمل derivative لكل ال equation، 1 over C dQ by dt minus R di by dt. بس ما انا معي I هي minus dQ by dt، then مطرح dQ by dt بحط minus R، minus 1 over C dQ by dt by dt is equal to 0. فبتطلع ال equation تقسم على R. okay، dQ by dt هي شو؟ okay، so dQ by dt minus dQ by dt. okay، so نحن شو عندنا هون؟ okay، so Q over C، ما غلطنا من هيك، قلنا derive كل ال equation. okay، minus dQ by dt، so 1 over C minus dQ by dt هي I، يعني بيطلع عندي I 1 over C minus R di by dt equal to 0. okay، بقسم على R، 1 over C R I minus di by dt is equal عندي to 0. clear؟ okay، so is equal to 0. okay، هيك بتكون طلعت ال differential equation لل I. صبايا، ال differential equation مش لازم، يعني مش يعني اذا يعني مش لازم يتغيروا، اذا في شيء تغير بمحل معين بتكون غلطه فوق. okay، so simply نحن عملنا derive لكل ال equation وانتبهنا لمسالة انه I dQ minus dQ by dt هي ال I. okay، وحطينا هيدي ال solution اللي لها هي I is equal to I صغيرة هي I max exponential minus t على tau prime، مثل اللي طلعناها من شوي. okay، هيدي ال I max مثل ما اتفقنا. so هيدي ال I max، okay، لما كنا عم نعتمد هيدي الطريقة انه دغري نعمل derivative دغري عم تطلع معنا. اذا بدي اقول لك طلعي I max، انا اذا انا بدي اقول لك طلعي I max، مش انه هلا هو مثل ما مثل العادة، انا هيدا ال solution فيني اعوضه هون لحتى لهدفين، كرمال طلع I max او لحتى برهن انه هو solution. بس انا اذا عوضته ما بقى يعني ما كثير بيفيدني اني اطلع I max، so انا بعوضة بس لحتى برهن انه هو solution. okay، يعني so مثل ما اتفقنا نحن عادة ال solution اللي بيطلع بعوضة لحتى برهن شغلتين، يا اما لطلع I max او ال maximum value، يا اما لحتى برهن انه هو solution. هون ما كثير بيفيدك اذا عوضت ال I max، ما بيطلع ال solution. so كيف تطلع ال I max؟ نحن كيف نطلع ال I max؟ ال I max هو at t equal to 0، مضبوط او لا؟ نحن كيف نطلع ال I max؟ انت at t equal to 0 at the beginning of the discharge، شو كانت ال U لل capacitor؟ هي E، مضبوط؟ هيدا عندي ال resistor، مضبوط؟ at the beginning of the discharging phase شو كان عندي؟ هيدي E، هيدي R، وهي شو عندي؟ current I. فشو بتكون بتساوي؟ E بتساوي عندي R I max، then I max is equal to E over R. okay، هي طلعت معنا. now نفس الشيء فيني انا اذا بدي هيدا ال solution، okay، اذا بدي برهنه، okay، هيدا ال solution، اذا هيدا ال solution اذا بدي برهنه كيف عم، اذا كيف عم بيمشي، يعني اذا هل هو increasing او decreasing، نحن بنعرف انه هو decreasing. فيني اقول at t equal to 0 بيطلع ال I is equal E over R exponential 0، يعني E over R يعني بيطلع عندي I max. فيني اقول at t equal to tau prime بيطلع عندي I is equal to E over R exponential minus tau prime على tau prime، بيطلع عندي شو؟ 0.37، okay، E على R. فيني اقول at t equal to 5 tau، okay، I is equal to E على R exponential minus 5 tau على tau، بيطلع عندي approximately 0. فبنستنتج انه ال I is decreasing exponentially مع time. هلا هي positive، بس حتى نعطي note على شغله، نحن ال exponential function على طول positive، exponential function على طول positive، ولا مرة ال exponential function اذا رسمتيه بينزل تحت ال x axis، على طول positive. طيب اذا بتيجي بتطلع ال I at t equal to 0 كانت I max هي positive، at t equal to prime هي I max، okay، هي 0.367 من ال I max، يعني كمان positive. عم على طول. طب بتقولي لي بس ليش رسمتيها تحت ال t axis؟ نحن عادة بنرسمها تحت ال axis لل I لحتى نبرهن بس انه هي قلبت direction بين charging وبين discharging، بس مش غلط اذا هون، يعني هون طلعت معي positive، مش غلط اذا طلعت معي positive هون انه اتركها، بس احنا عادة بنرسمها تحت ال t axis لحتى برهن انه هي قلبت direction بين charging و discharging. فاذا بدي اجي ارسمها at t equal to 0 بلشت من ال I max وطلعت على الخمسة tau صارت عندي fully discharge. على time t equal tau صارت عندي ال I هي 0.367 من ال I max. so يعني بيجي انا هيدي ال I max حط 0.367 من ال I max، هيدي correspond ل tau. طب طلعت tau بطريقة ثانية، ترسم ال tangent at t equal to 0، هيدا ال tangent المفروض يلتقي مع ال axis، هاي النقطة، هاي النقطة عندها tau مثل ما اتفقنا. clear؟ so هن القصص منا يعني منا صعبة. okay، اذا بدنا لسه، okay، يمكن في سؤال بالكتاب بدنا نحله، هيك نحن بنكون خلصنا differential equation بال charging وبال discharging. okay okay، بس هلا نحن مثلا بدي لي بس نحن هون عم نناقض حالنا انه نحن طلعت معنا ال I هي I max exponential minus t على tau prime، يعني positive، لانه ال I max positive وال exponential positive، ليش بدي ارسم؟ نرسمها من تحت، طب خلص بنرسمها من فوق بترسميها decreasing، بس خلي براسك انه هي قلبت direction بال charging، هي قلبت direction بين ال charging وال discharging. لو كان طالع باختصار طالع solution في minus هون، يعني I equal minus I max، ساعتها كنت برسمها عندي من تحت. هون نفس الشيء كنت ترسمي ال tau tangent، هيدي النقطة بكون عندي اياها tau. Okay، so simply تقريبا اغلب الاوقات نحن بناخذ عندي هلا مثلا هون نحن اخذنا ال positive sense مع ال I، يعني مع ال I. Okay، بال discharging بالمرة الجاية اوقات بال discharging بياخذ ال positive sense عكس ال I، فينا نرجع نشتغلها، بس احنا على طول تقريبا بيجي هيك، تقريبا ال differential equations على طول لازم يجوا هيك، يعني ال differential equation لل Q على طول فيها plus، ال differential equation لل U على طول فيها plus. Okay، فيش الا ال differential equation لل I، لل I بتفرق ب minus sign اذا قلبت ال positive sense. So ال charging phase، بال charging phase على طول بياخذ ال positive sense مع ال I على طول. Okay، وبيطلعوا كل ال differential equations فيهم plus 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 لل I ولل U وال Q. بال discharging phase احنا اشتغلنا لما تكون positive sense مثل ال I. Okay، حتى لو اخذت ال positive sense عكس ال I لازم Q على طول فيها positive positive، لازم ال U نفس الشيء. ممكن equation ال I تفرق. Okay، بنحكيها المرة الجاية. Okay، طيب يعطيكم العافية.